السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي قناة دريم ويب. في الفيديو السابق شفنا لي ريفيرونس. اليوم ان شاء الله غنشوفوا كيفاش عوض لي ريفيرونس نخدموا لي نون. دونك باش نخدموا لي نون طبعا الحال خاصنا نشوفوا كيفاش نكريوهم. كنهضروا على لا ديفينيسيون ديال لي نون، نشوفوا ثلاث طرق ديال لا كرياسيون ديال ان نون، انطلاقا من زون نون، جيستيونير دو نون، وانطلاقا من لا سيليكسيون. من بعد منا غنشوفوا كيفاش هذيك لي نون اللي كرينا كيفاش نخدموهم في لي فورمول ديالنا، وفي نهايه المطاف كيفاش ان نون مثلا حسب الحاجه لا بغينا مثلا نديروا عليه تعديلات او حتى يمكننا نديروا له لا سوبريسيون، يعني نزولوه. اذا شفتيو غيكون عندنا لا فورمول بحال الطريقه هذه، مثلا ايغال كوم مضروبه في سي ا، يعني كوميسيون في شيفر دافير عوض لا ريفيرونس. قبل ما ندوزو ان شاء الله التفاصيل كنذكر الا كنتيو مازال ما انخرطتيوش معنا في القناه ديروا كليك سور سابوني، وحدا هذيك لابتيت كلوش ما تنساوش تكليكيو عليها باش تفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد خاص بالفيديوهات ديالنا في الوقت المناسب. دابا ان شاء الله ندوزو نشوفوا التفصيل ديال الفيديو ديال اليوم اللي هي لي نون. دونك نبداو اول حاجه كيفاش يمكننا نكريو ان نون. غنخدموا لي ميم طابلو اللي كنا خدمنا عليهم في لي ريفيرونس. نبداو بالطابلو الاولاني اللي هو ديال لي شيفر دافير بار كوميرسيال. كنا قلنا بالنسبه لا كوميسيون كيفاش حسبناها، هي الكوميسيون طو كوميسيون عفوا في شيفر دافير. حنا ما بغيناش يبان لنا لي ريفيرونس في لو كالكول ديالنا، بغينا يبانوا لنا دي نون. دونك شنو خاصنا نديرو؟ اول حاجه نكرييو لي نون ديالنا وعاد نجيو باش نخدموهم في لا فورمول. بالنسبه للكوميسيون غنحتاجو شيفر دافير و طو كوميسيون. اذا خاصنا نسميو المجموعه ديال الارقام ولا الاعداد اللي خاصه بالشيفر دافير، نسميوها مثلا شيفر دافير، والمجموعه ديال لي فالور المعلومات اللي عندها علاقه بالطو كوميسيون حتى هي نسميوها، نعطيها اسم خاص بها، نعطيو مثلا طو كوميسيون. دونك باش نسميو مثلا لي شيفر دافير ديالنا، اول حاجه خاصنا نسيليكسيونيو لا بلاج ديال شيفر دافير. فهاد الجزء هنا على اليسار لاحظتيو بلا ما كنكليكيو غير كنحطو الكورسور كيبان لي زون نون، كندير ان كليك وكنعطي له نون اللي بغيت ياخذ لي مثلا هاد لا بلاج باردون. دونك شنو غنسميه سي ا ماجيسكول، سي ا يعني شيفر دافير. غير الملاحظه الاسماء خاصها ما تكونش فيها دي اسباس، ما يكونش فيها دي كاركتير سبيسيو، وما يكونش لو نون كوريسبون لشي فونكسيون اللي كاينه في اكسل، او مثلا اون ريفيرونس اللي ديجا موجوده بحال مثلا تعطيه A2 B2 ما ياخذها لكش بعين الاعتبار. باش نفاليدي دابا لو نون بالنسبه للشيفر دافير خاصني ندير اونطري باش نتاكد انه داز. كنكليكي على لا بليت فلاش غيبان لي بانه كاين في لا زون. نمشيو دابا لو طو دو كوميسيون غنديرو نفس الشيء. دونك غنسيليكسيوني لي طو اللي عندي هنايا سور لا زون نون، غندير ان كليك وغنسميه طو دو كوميسيون، غنعطيه ابريجي طو كوم. دونك سبقت درت البديه ديال كل نون بماجيسكول باش تسهل عليا القرايه ديال لو نون ديالي ونفاليدي باغ اونطري. دابا انا صوب لي نون يكفي مثلا باش نحسب الكوميسيون انني نخدم لي نون اللي كرييت. ايغال شنو سميت الاولاني سميتو سي ا، ندير دوبل كليك، هو دابا كيبقى يبروبوزيهم عليا لحقاش ندخلو عنده. دونك سي ا فوا طو كوميسيون. كتلاحظوا لا زون لا بلاج ديال شيفر دافير عطاني بزرق، ولا زون الخاصه بلي طو دو كوميسيون عطاني بالحمر. دابا غنفاليدي باغ اوكي ونكوبي لا فورمول ديالي بكل بساطه. الفرق هنا بالنسبه لي نو اني ملي غندير دوبل كليك على شي وحده هنا في الوسط ما غتبانليش مثلا اللي على اليسار في لا بروميير على اليسار فوا لا دوزيام على اليسار، لا غتبان لي لي بلاج ديال لي شيفر دافير ولا لي طو دي كوميسيون هما اللي معزولين. دونك نمشي دابا باش نحسب لو طو دو شيفر دافير باردون لو بورسونتاج ديال شيفر دافير بنفس الطريقه. دونك البورسونتاج شيفر دافير شنو هو؟ هو الشيفر دافير على لو توتال.
chiffre d'affaires هو هذا انا déjà سميتو كيبقى لي التوتال. دونك باش نسيليكسيوني bien sûr un seul clic على B14 و sur la zone non غنسميه total CA بلا espace وندير لي ماجيسكول بالنسبه لو ديبي دو شاك مو باش تسهل علي القرايه ديال لو نو وندير اونطري. غنمشي maintenant بالنسبه للبورسونتاج chiffre d'affaires غندير est égal chiffre d'affaires sur le total CA. On valide par entrée, on copie vers le bas. Bien sûr, نتوما لا مبالكمش هذا partie en pourcentage غتسيليكسيونيوها و sur accueil غتكليكيو على format pourcentage. دونك غنمشي دابا لو طابلو الثاني ديالي غندير la création ديال les noms, le même calcul ولكن avec une autre méthode. Donc شفنا comment on fait la création. C'est sélectionner la plage ou sur la zone nom كندير un clic وكنعطي le nom ديالي وكنفاليديه par entrée. دابا الطريقه الثانيه هي انني كنسيليكسيوني la même plage وكنمشي للفورمول وفي gestionnaire de nom إما نكليكي عليها أو ديريكتومون هنا نكليكي على définir un nom. دونك كيبروبوزي لي عليا كيبروبوزي 4 ديال لي زون. دونك عندي نو عندي زون كومونتير و ريفيرونس ا. هاك الشيء اللي سيليكسيونيت في الاول هو اللي كيبان لي في او نيفو ديال لا سيليكسيون. بالنسبه لو نو نقدر نبدلو هنايا نعطيه مثلا سي ا 2 او نحتفظ بالسميه اللي بروبوزا عليا. لاحظتي الشيفر دافير تيري هو نفس لونطيت دو كولون اللي كاين عندي في لو طابلو غير هو زاد له هاد لو تيري ما بين لي دو نون وما بين دي و افير باش ما يكونش عندي فيهم اسباس. دونك حنا ناخذ هاد لو نون بروبوزي. بالنسبه للزون عندي لو شوا ما بين كلاسور وما بين دوطخ نون اللي هما لي نون ديال لي فوي اللي كاينين عندي في الكلاسور. دونك شنو معنى نكون عندي كلاسور هي اللي معزوله معناتها لو نون اللي غادي نعطي لاكسل بالنسبه لهاد لا بلاج يمكن لي نخدمو في جميع لي فوي ديال لو كلاسور. الا عزلتي اون سول فوي معناتها هاد لو نون ما يمكن لك تخدمو غير في هاد لا فوي. دونك حنا ضروري من الاحسن نخليو كلاسور هي اللي تكون معزوله وكان فاليدي باغ اوكي. دونك بطبيعه الحال هذه طريقه طويله بالنسبه للاخرى غير انا بغيت نوريكم عده طرق اللي يمكن لكم تخدموهم. نفس الشيء بالنسبه للكوميسيون غنعزل لي بلاج و جيستيونير دو نون ديفينير ان نون تو دو كوميسيون عندي كلاسور ولا كليكيت سور فير ريفيرونس غنتاكد الى بانه سيليكسيونا لا كوريكت بلاج ندير اوكي. دابا يكفي انني نمشي نخدم لي نون اللي كريت بهذه الطريقه. دونك قلنا شيفر دافير مضروبه في طو كوميسيون on valide par entrée on copie la formule vers le bas. نفس الشيء بالنسبه لو شيفر لو بورسونتاج دو شيفر دافير. دونك ديجا عندي هاد لو شيفر دافير اللي نومي كيبقى لي لو توتال. يقدو تقولوا بان نسميوه ناخذوا لو توتال الاولاني هذا ولكن هذا ماشي صحيح. خاص يكون خاص بهاد لا سيلول باش لا كانت شي تعديلات على هاد لو طابلو ما ياخذليش هاد لونسيان طابلو ياخذ لي هاد الطابلو اللي خدام عليه. دونك نعاود نسمي هادي نسميها مثلا توتال سي ا 2 توتال سي ا 2 و البورسونتاج غندير هادي شنو سميتها شيفر دافير مقسومه على
total CA2 pardon ما بغيتش تعزل ياخذ ça donc نتاكد total CA2 دابا نكوبي vers le bas باش نكمل لو كالكول ديالي فوالا دابا غنمشيو للطريقه الثالثه اللي هي سريعه دونك شنو كندير كنسيليكسيوني هادو بجوج اللي بغيت نوميهم اي كومبري الاعداد اللي اسفلهم كنمشي الفورمول في نون ديفيني عندي دوبوي سيليكسيون نكبر donc créer des noms à partir de la sélection nom issu de la ligne du haut donc الاسماء اللي غيعطيه هو لهاد لي زون كنقول له كوم كوا راه هما العناوين ديال هاد لي كولون اللي كاينين في لا بروميير لين دو دونك هو باغ ديفو كيكوشيها انا نفاليدي باغ اوكي دونك اللي voulez-vous remplacer la définition existante de chiffre d'affaires معناتها شنو ديجا هو في المره الاولانيه انا ندير انولي لا خدا لي هادو معناتها غيدير لا ميم شوز بالنسبه للطابلو هذا اللي فات دونك انا من الاحسن نزيد هنا 2 ونزيد هنا 2 باش ملي يجي ياخذ هو هاد العناوين ما يلقاهمش بينهم ديجا موجودين في الطابلو الاولاني غندير définir depuis sélection ligne du haut ونقول له اوكي هو دابا ما قال لي حتى شي حاجه دونك غنمشي دابا باش نصوب لا كوميسيون هي قلنا chiffre d'affaires هو عطاه لي chiffre d'affaires 2 مضروب تو كوميسيون 2 لاحظتي هو بوحدو خدا العناوين اللي كاينين الفوق ونقول له اوكي دابا ملي غنبغي ملي غنبغي نصوب لو بورسونتاج ديال chiffre d'affaires خاصني حتى هاد لو توتال نعطيه ان اوتر نون باردون نسميه توتال CA 3 دونك عندي لو بورسونتاج دو chiffre d'affaires اش غيساوي لي كيساوي chiffre d'affaires 2 مقسوم على توتال CA 3 on valide par OK on copie la formule vers le bas لا لاحظتيو شفنا دابا ثلاثه طرق باش نديروا لا كرياسيون ديال لي نون اول حاجه كنسيليكسيوني لا بلاج كنمشي لا زون نون وكنحدد لو نون اللي غنعطيه وكنفاليدي باغ اوكي ثاني طريقه هي اني كنسيليكسيوني لا بلاج كنمشي فورمول ديفينير ان نون وكنعطي لو نون اللي بغيت تاخديها لا بلاج وثالث طريقه هي انني كنعزل لي بلاج y compris les en-têtes de colonne العناوين ديالهم و sur gestionnaire de nom اللي حداها كاينه دوبوي سيليكسيون كنقول له شنو غياخد فين كاينين الاسماء كاينين في لا لين دو اون فاليدي باغ اوكي ولكن انسب طريقه هي الاولى لاننا كنتحكموا في الاسماء اللي بغينا نعطيو وما كيبقاش عندنا هاك الخلط بين اسماء تخادو قبل يقدو يجيو عاوطهم اسماء اخرى جديده اللي يقدو مثلا اكرازيوهم نحن ما عارفينش دونك هادو هما ثلاث طرق باش نديرو لا كرياسيون ou bien la définition ديال لي نون دابا غنمشيو نشوفو كيفاش يمكننا ان نون اللي صوبناه نبغيو مثلا نبدلوه او نديرو له لا سوبريسيون شفنا لا كرياسيون ديال لي نون شفنا كيفاش نخدموهم في لي فورمول ديالنا دابا غنشوفو لا جيستيون ديال لي نون دونك مثلا هاد لي نون اللي عندي هنايا في هاد لو طابلو chiffre d'affaires 2 taux de commission 2 بغيت نبدلهم نسمي مثلا هذا CA2 وهذا نسيها طو كوميسيون طو كوم 2 كنمشي لجيستيونير دو نون دونك في لونغلي فورمول كنمشي جيستيونير دو نون كنشوف لو نون اللي بغيت نبدل دونك نكبر هاد لاصه باش يبان لي لو نون عندي شيفر دافير هذا 2 نديرلو موديفي غنبدل لو نون غنسميه CA2 نقولو اوكي على شرط ان هاد CA2 ما يكونش ديجا
خدمتو في هاد لو كلاسور. اوكي لا syntaxe de ce nom est incorrect. وي علاش incorrect؟ لحقاش سي ا 2 ولا لاحظتيو لي كولون ديال اكسل كاين ا بي سي دي، حتى من بعد كنوصلوا ا بي سي ا، غنلقاو سي ا 2 هي واحد لا ريفيرونس ديال لا سيلول اللي الكولون ديالها سي ا و لو نون ديال النيميرو ديال لا لين 2. علاه واش قبل هذه غندير بيناتهم واحد التيري ديال 8 ونقولوا دابا اوكي وما يكونش مشكل. ها هو عطاني سي ا تيري 2. نفس الشيء غنمشي للطو دو كوميسيون 2 هو هذا، غندير له موديفي، غندير له طو كوم 2 ونقولوا اوكي. لا بغينا بطبيعه الحال نسوبريميو ان نون اللي مثلا كريناه وما غنخدموش، يكفي اننا ندخلو جيستيونير دو نون، نسيليكسيونيو هاد لو نون، كليكيو على سوبريمي. دونك شفنا دابا 3 طرق باش نديرو لا ديفينيسيون ولا كرياسيون ديال لي نون، كيفاش نخدموهم في لي فورمول ديالنا، وكيفاش نديرو لا موديفيكاسيون ولا لا سوبريسيون ديال ان نون. نمشيو دابا نشوفو مجموعه ديال لي زيكزارسيس اللي هما لي ميم اللي خدمنا عليهم في الفيديو ديال لي ريفيرونس، ولكن هاد المره غنخدموهم بلي نون. دونك عندي بري داشا واحد، وعندي مجموعه ديال لي تو دو مارش. دونك شنو خاصني ندير باش نحسب انايا لا مارج؟ نورمالمون هي لو تو دو مارج فوا لو بري داشا. لي تو دو مارج هما اللي كاينين في البلاصه هذه، نسيليكسيونيهم كاملين، نمشي لاكوي باش تبقى عندي باينه مزيان، نكليكي على زون نو وغنسميها تو دو مارج، تو مارج 1. لحقاش من بعد لي طابلو لي تابعين حتى هما فيهم دي مارج دي طو، باش ما يكونش كونفوزيون ما بين الاسماء، غنسمي هاد الاولانيه تو مارج 1 واللي بعد منها تو مارج 2 و تو مارج 3 بالنسبه للثالث. تو مارج 1 ندير اوكي. نفس الشيء غندير بري بي اكس 1. شتي دونك هادي لا لاحظتيو لا كولون بي اكس و لا لين 1. دونك هادي سي اون ريفيرونس ما قبلها ليش. دونك اش غندير؟ نسمي هادي نسميها بري 1. مزيان اللي كنطيحوا في هاد لي كادو باش نتوما تشوفوا على عينكم شنو هما الحالات اللي قدو تعرضوا لهم وتعرفوا التفسير ديالهم. دونك يكفي دابا الان باش نخدم هاد لي نون باش نحسب لي مارج ديالي. دونك قلنا تو مارج 1 fois le prix 1. On valide la formule ديالي نكوبيها vers la droite. دونك دابا غتفهموا بيان غنديروا نفس الشيء بالنسبه لهاد لي دو طابلو اللي من بعد. دونك هنا عندي ان تو دو مارج نسميه كما قلنا تو مارج 2، وبالنسبه لهاد لي بري نسيليكسيونيهم ندير بري 2. لاحظتي وانا كنخدم الطريقه الاولانيه في لي نو لحقاش هي بحقيقه هي الاسهل والانسب. دونك دابا غندير تو مارج 2 fois prix 2. Voilà. Validé par OK. On dit cliquer glisser باش نكوبي لا فورمول. نفس الشيء بالنسبه لهاد لو طابلو غنسميه هنايا تو مارج 3، وهاد لا بلاج ديال لي بري غنسميها بري 3. دابا يكفي انني ندير تو مارج 3 fois prix 3. دونك هادو طابلو بلا ريفيرونس نورمالمون خاصنا نديروه بلا ريفيرونس ميكس، ولكن بلا نو كتسهل علينا المأمورية اكثر. نفس الشيء بالنسبه لو طابلو دو ملتيبليكاسيون. دونك مثلا هادو اللي الفوق نسميهم لين،
ولا نسميوهم دوني ال من المعلومات اللي كاينين في اللين، ونسميهم مثلا دوني 5 اون كولون. نتوما كيبقى لكم الساعه الحريه في اختيار الاسماء المناسبه. دابا ندير دوني اون لين مضروبه دوني كولون. فوالا نكوبي لا فورمول ديالي. فوالا دونك نتمنى انكم تكونوا اليوم عرفتيو كيفاش ديروا لا كرياسيون ديال لي نوم بجميع الطرق، كيفاش تخدموا في لي فورمول ديالكم وديروا لا جيستيون ديال لو نوم سواء الموديفيكاسيون او لا سوبريسيون. الى عجبتكم هذا الفيديو شاركوها مع الاصدقاء باش تعم الفائده، وديروا لنا لايك. لكن عندكم شي تعليقات خليوهم هنا اسفل الفيديو. السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله.